حياك الله. هلا اخوي. الله يخليك. هاي شنو اليوم جايبها؟ انا اليوم عندي سالفة وياك. اي. اقول لك وما راضي يكسر الجهاز تو. كان الشيخ النا اي. قبل كانت ابوي. اي. واحنا توفى ابونا. صحيح. والشيخ اخذها عمنا. صحيح. وانت ريال كبرت اخوي. وانت صرت كبير علينا. اي. وانت لازم الشيخ الك. وهسه انا جايب لك الجفيه والعقال ولازم ناخذ الشيخه من عمي. اي صحيح، حقنا هذا حقنا. اي هسه انا مقرض اليوم الفتك. والنعم منك، والنعم منك. انت اخونا الكبير، انت الشيخ. والنعم منك والله. انت نروح لعمنا وناخذ الشيخه من عندي. ناخذها. كان قبل هو ماخذها. بعد الشيخ بعد كبرنا. كبرنا اي والله بعد اخوك. يلا. انت الشيخ. شوف الشيخ تلوقه لك اخوي. اي. تلوقه لك. يلا قوم منا نروح لعمنا. يلا. يا الله. يلا. اقول لك ابني المدة ابن اخوك ليش ما يجي المدة ابن اخونا؟ والله ابوي اشوف الناس تجي عليهم ومشات وهاي يمكن يردون لا يمر علينا لا يسير حصيله شهرين ما مر على عمه. ابوي هم اشوفهم الناس الوادم تجيهم وتروح وتريد يمكن يردون الشيخه. الشيخه؟ اي ابوي الشيخ غير ياخذون الشيخه ياخذون من ابونا كسر. جايك جايك اعطينا عقوه. جاية جاية. تفضل تفضل شيخ. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. السلام عليكم. عليكم السلام. قمنا من عمك قم. يا اهلا وسهلا، حياكم الله. هلا اولاد اخوي. شلونك عمي؟ هلا عمي، شلونكم؟ الحمد لله الله يسلمك عمي. شلون صحتكم؟ وين هالمده؟ والله بالمشيات. لا تمرون على عامكم مشيات. انت ما قاعد تمر علينا. ابوي غير تمرون على عامكم. ما عندنا شوف انا ابوي مريض. خلص لي اسبوع انا مريض. مشغولين عمي مشغولين. مشغولين؟ عمي احنا جايين. يقولوا انا جايين ناخذ الشيخه من عندك. الشيخه؟ اي من حجي، انا من حجي. اي الشيخه لاخونا الكبير. ابوي انا الشيخ. عمي احنا نراد الشيخه من عندك تعطيها لاخونا الكبير. ابوي هذا اخوك الكبير هذا اللي نمر عبر. عمي حتى ما يعرف يقعد. الشيخ شيخنا شو؟ ابوي هذا الشيخ هذا يحترمك عمه؟ اي انا معلم. عمي لا تقول هيك، انا لا يحترمك. ويا الاولاد من عليه ابوي شيلوها. والله ذولا مو اوادم. عمي الشيخ لنا ويا قوموا شيل الشيخ.